سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيزاتي، أهلا وسهلا بكم بقناتي سو كروشيه سنارة. حبيباتي، لا تنسون الاشتراك واللايك. اليوم ورشتنا القلوب، الحجم الصغير والحجم الكبير. راح نحتاج مقص السنارة، السنارة رقم 3.0 ملي، وراح نحتاج شريط القياس، شي قليل راح نستخدم من الخيط اللون الأحمر. ويلا وياكم نبدي الورشة. مرحبا يا حبايبنا. أول ما نشتغل بالدائرة السحرية بهذا الشكل، غرزة للتثبيت، وهاي نحسبها أول غرزة، 2 3، نرتفع 3 غرز، ونشتغل عمود بلفتين. هاي أول لفة وهاي ثاني لفة، عمود بلفتين بهذا الشكل، عمود ثالث، عمود بلفتين. عمود الرابع هم عمود بلفتين، يعني يصير عندنا 4 أعمدة ويا الارتفاع. هسه نشتغل 3 أعمدة عمود بلفة. غرزة واحدة وعمود بلفتين نشتغل. غرزة واحدة وعمود بلفة 3 أعمدة، هذا 1 2 3. نشتغل عمود باثنين لفات، 3 أعمدة، هذا 1 2 3. ونشتغل 3 غرز، 1 2 3، وهنا نسده بغرزة منزلقة وغرزة للتثبيت، ونقص الخيط بهذا الشكل. هذا القلب الصغير، والخيط الزايد من ورا نخفيه ونقص الخيوط الزايدة، وهذا الشكل القلب الصغير. حجمه 3 سنتيم. هسه نشتغل الحجم القلب الأكبر. الدائرة السحرية نشتغل غرزة للتثبيت، وهاي أول وحدة نحسبها، نرتفع 4 غرز، هذه 1 وهاي 2 3 4. نشتغل عمود ب3 لفات، 3 أعمدة نشتغل، ويا الارتفاع يصيرون 4. زين عيني، 1 2 3، 3 لفات. هذا العمود الثاني، 1 2 3، هذا العمود الثالث، ويا الارتفاع يصيرون 4 أعمدة، عمود ب3 لفات. هسه نشتغل عمودين بلفتين هذا الشكل. هذا أول عمود بلفتين، 2. نشتغل عمود بلفة 3 أعمدة، هذا 1 2 3، غرزة واحدة، ونشتغل عمود ب2 لفات. غرزة واحدة، نشتغل عمود بلفة 3 أعمدة، 1 2 3. عمود بلفتين نشتغل 2 أعمدة. هذا أول عمود وهذا ثاني عمود بلفتين. عمود بثلاث لفات، 3 أعمدة نشتغل، ويا الارتفاع يصيرون 4. هذا 1، 2، 3. ونشتغل 4 غرز، 1، 2، 3، 4. 6 غرزة منزلقة وغرزة للتثبيت، ونقص الخيط، وهذا الخيط نسحبه بهذا الشكل. الخيط الزايد نخفيه بين الشغل. وهذا الشكل القلب الأكبر. قياسه 4 سنتيم. وهذا الشكل النهائي. أتمنى أن ينال إعجابكم. أي استفسار أو اقتراح أنا بالخدمة، وانتظرونا فيديوهات جديدة بإذن الله. حبيباتي لا تنسون الاشتراك واللايك. شكرا على المتابعة.